السلام عليكم، ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يومكم هنا وسرور بالصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم. مرحب بيكم معايا في فيديو النهاردة. معانا يا حبايب قلبي زي ما احنا شايفين كده في الفيديو، في مقدمة الفيديو بتاعتنا معانا كفتة الرز بالصلصة، ومعانا الرز بالشعرية، ومعانا حبة سلطة خضراء وحبة مخلل، وبألف هنا. مش لازم كل يوم فراخ ولحمة وزفر، نعمل حاجة كده ولو بسيطة تنفع معانا في البيت للولاد، وفي نفس الوقت مشبعة وهتعجبكم خالص. ناس كتير بتحب الكفتة ام رز ديت بالصلصة، فعشان كده انا عملتها معاكم النهاردة يا حبايب قلبي. معانا زي ما انتوا شايفين كده كفتة الرز الجبارة، كفتة ملهاش حل. هنعمل مع بعض كفتة الرز الجبارة. اهم حاجة يا حبايب قلبي ما تنسوش معايا تدعمونا باللايك والشير والاشتراك في القناة. هنبدأ مع بعض كده يا حبايب قلبي. هننزل بالبصلة بتاعتنا كده، وهننزل عليها بمعلقتين من الليا او السمنه البلدي او السمنه الهولندي اللي تحبيه. انا كان عندي معلقه ليا ومعلقه سمنه، حطيتهم على بعض وحمرت معاكم البصله كده، وهنزل عليها بكوبايه من الشوربه او كوبايه من الميه عليها مرقه دجاج، وهسيب البصله تدبل معايا شويه، وبعد كده هنزل عليها بالصلصه اهو. زي ما انتوا شايفين كنت حاطه كوبايه من الميه عليها كوبايه من مرقه الدجاج اهو يا حبايب قلبي. زي ما حضراتكم شايفين كده نزلت بالصلصه بتاعتي. هسيب الصلصة تغلي معايا. انا هنا جايبه لكم الكفتة اهي زي ما انتوا شايفين كده. الكفتة دي متفرزة، دي كفتة جملي، انا عاملاها باللحمة الجملي. كانت اللحمة الجملي موجودة عند البياع، فبصراحة عجبتني فقلت اجربها واشوفها صح هتطلع طرية ولا هتطلع عاملة ازاي. نزلت عليها الصلصة بتاعتي بالكفتة بتاعتي زي ما انتوا شايفين كده، وهديها كوباية من المية عشان خاطر تطلع الكفتة بتاعتي خفيفة الصلصة بتاعتها شوية. ونشوف الكفتة مع بعض الجمل ديت هتفك صح ولا هتبقى كفتة ماسكة كده وجامدة، عشان نعرف طريقتها باللحمة البلدي أفضل ولا باللحمة الجملي زي ما بيقولوا الناس بتوع زمان. زمان كانوا بيقولوا الكفتة باللحمة الجملي أفضل كتير، وبتقعد وقت أطول وبتبقى جامدة وجميلة وما بتتفكش وما بتتهريش معانا في الحل. فأنا حبيت أجربها معاكم النهاردة، كانت متفرزة عندي فقلت نعملها كده وأقول لكم على رأيي فيها، إن كنتوا تعملوها باللحمة البلدي ولا تعملوها باللحمة الجملي. بس هي باللحمة الجملي بصراحة هتطلع جميلة جدا وجبارة. خليكم معايا وانتظروني خطوة بخطوة كده، وشوفوا في الآخر هقول لكم إن شاء الله أنهي أحسن، اللي باللحمة البلدي ولا اللي باللحمة الجملي. أهو يا حبايب قلبي نزلنا مع بعض كده بكوباية من المية على الصلصة بتاعتنا عشان نخففها شوية. كل ما تحتاج معاكي مية اديها كوباية مية، لو مش عاملة شوربة عاملة فراخ لحمة اديها كوباية من الشوربة زي ما تحبوا. بس انا ما كنتش عامله جنبها زفر فقلت ايه اجرب الكفته دي النهارده معاكم اهو يا حبايب قلبي. نزلنا بكوبايه من الميه، كل ما بتحتاج بحط لها حبه عشان خاطر ايه ما تبقاش ايه ختمه كده وتبقى ايه تقيله قوي الصلصه بتاعتها اهو كده. بخففها خالص تاخد غلوه واحده بس وهطفي عليها، وهشوفها بعد كده واقول لكم معانا كده ان شاء الله في اخر الفيديو. هقول لكم انهي افضل، اللي باللحمه البلدي ولا اللي باللحمه الجملي. اهو يا حبايب قلبي كده تاخد معانا غلوة وهنطفي عليها على طول. معانا هنا كده خلاص كده خلصناها، وحطيت الاكل زي ما انتوا شايفين كده اللهم بارك اهو كده زي ما حضراتكم شايفين. وطلعت فعلا الكفتة اللي باللحمة الجملي افضل كتير من اللي باللحمة البلدي، لان اللي باللحمة البلدي ساعات بتفك معاكي، لكن ديت بصراحة مهما تقعد معاكي لاخر طبق ما بتفكش خالص وبتفضل جامدة، وتقدري تقطمي منها براحتك بتبقى زي العسل. وبكده خلصنا اكلتنا النهاردة، وانتظرونا في فيديو جديد مع بعض. اعمل لكم وصفة جديدة باذن الله، واللي حابب حاجة يكتب لي في التعليقات. زي ما انتوا شايفين كده عملت الرز بشعرية. كلنا طبعا بنعرف نعمل رز بشعرية. بتحطي الشعرية في معلقتين من الزيت او السمنة وبتقلبيها، وبتنزلي عليها بالرز بتاعنا تقلبي فيه شوية عشان يفلفل معاكي، وبعد كده بتنزلي عليه بالمية او بالشوربة حسب ما بتحبي. بياخد معاكي غلوتين وتوطي عليه النار كده عشان يبقى مندي معاكي شوية في المية، وتوطي عليه وتسيبيه لحد ما يستوي. ومعانا الكفتة اللي بالصلصة عملتها معاكم دلوقتي. ولو حابين اعمل لكم طريقة الكفتة في البيت اعملها لكم باللحمة ان شاء الله، ونعملها مع بعض في الكبة. اكتبوا لي في التعليقات لو حابين ان احنا نعمل مع بعض الكفتة كده اللي هي كفتة الرز في البيت. هنجيب رز البودر وهنجيب التوابل بتاعتنا ان شاء الله ونعملها مع بعض في البيت لو مش حابين بتاعت بره. بس انا دي كانت عندي في البيت متفرزة فانا عملتها.
اللهم بارك. الست الشاطرة تفرز كل حاجة في بيتها وتخليها موجودة معاها في البيت، في أي وقت تطلعي وتأكلي والخير يبقى موجود في بيتك لولادك ولأسرتك. اهو يا حبايب قلبي، اهو الكفتة اهي زي ما انتوا شايفينها، اللهم بارك، جميلة جدا اهي. صابع بصبعه بقى ايه، ومش طرية ولا لا، ناشفة وكويسة وتقدري تقطميها. ومعانا برضو عملنا طبق من السلطة الخضراء وحبة من المخلل كده، طبعا ده ما بنستغناش عنه في اي وجبة من وجباتنا على السفرة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.